ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني شوية retard، علاش؟ parce que قلشت روحي ودرت تحليه، دوك نتقاسمها معاكم. فيما يخص الفطور، قعدت تاع البارح طاجين الزيتون ب la crème fraîche، درت شلاضه à l'ordinaire normal، خلطت لها كلش خلط مخلط، ودرت اليوم، الله الله، قولوا لي وشنو هذه البنات؟ اليوم ماشي شريبه فريك، اليوم حريره وهرانيه، الله يبارك، جات ما شاء الله يا البنات. وقعد لي البوراك تاع البارح تاع les crevettes، قعدت لي la farce درتها، احنا نقليه برك، enfin هكذا خبيته البارح، كان مخبي هكذا déjà. تاع اليوم، ال dessert تاع اليوم bien sûr، شوفوا لي الجمال ده، القطايف لالا اللي راح تلقاو ان شاء الله الوصفة تاعهم بعد الفطور، parce que راح الحال. دوكا نقلي البوراك تاعي ونوجد طاجين الزيتون تاعي راهو لهيه، نبدا نحط الطابله. بناتي مازال ما دخلوش، نحط الحريره تاعنا هنايا، ومن بعد ان شاء الله راني نعطيكم كامل الوصفات، الوصفة تاع الحريره والوصفه تاع القطايف اللي درتهم اليوم، جاو ما شاء الله البنات شحال هايلين، surtout مور التراويح، الله الله بلاتاي. اليوم نتقعد معاهم، درت هذا ودرت هذا ثاني، خرجوا لي 10 حبات البنات. ها خيرك يا ربي. وصفة سهلة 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 بزاف، تقدري كيما ديريها بالكاوكاو كيما ديريها بالجوز باللوز كيما تحبي، وسهلة وزيد عندها واحد السر باش تخرجك بنينة هكذا. المهم اليوم نقلش روحي بالحريرة الوهرانية، تحياتنا الناس الغرب كامل. voilà البنات، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد، نقول لكم صحة فطوركم وقولوا لي الله يعاونك. شوفوا العسولات، شوفوا شوفوا، هذا قعد لي la farce ندير لها ان شاء الله، نديرها سيجار وسامسام. السنيوه هذه اللي درت فيها القطايف هاي هنايا. الناس اللي قال لك كاين اللي تعاونك، ما كاش يا البنات، كاين ربي سبحانه. هاو هذايا اللي درت فيه ثاني القطايف. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو من بعد، وصحة فطوركم حنوناتي.